اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. السلام عليكم، مساء الخير، نهاركم طيب، نهاركم زين، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله la vidéo تاعي توصلكم وانتم بصحة وراحة وسعادة وهنا. نقول لكم صحة عشاكم. ناس بزاف رايحين يقولوا لي باللي سبق وحطيت هاد la vidéo ولا نعم هاد la vidéo، نقول لكم نعم كنت حطيته شورت. اليوم هذاك الشورت فيه la musique، يعني فيه رغم انها موسيقى وطنية يعني جزائرية 100%، انا محيت الموسيقى وعوضته بالكلام. بدل شورت حطيته فيديو، وبدل الموسيقى يعني راني نتكلم معكم en même temps. ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. تمنيت نبدا معكم les lives باش نفعل هذه القناة، مازال ما décidé تش، يعني j'ai pas encore décidé باش نعطيكم نهار exact. ان شاء الله bientôt عندنا les vacances، pourquoi pas. Voilà، كما تشوفوا هذا قفطان القاضي، هو لباس تقليدي اصله من مدينة قسنطينة، يعني هو جزائري 100%. زمان كنا نديروه بالقطيفة ونحرجوهم بالترزي ولا الفتلة. نقول لكم شكرا، جزاكم الله خير وبارك الله فيكم كامل الناس اللي سقساو عليا. ان شاء الله يا ربي تكون عودة ميمونة ومحمودة. ان شاء الله نتلاقاو في ساعة مليحة ان شاء الله. كما سبق وقلت لكم نحاول voilà، نحاول ان شاء الله وباذن الله، الاجتهاد عليا والدعم منكم اكيد. Voilà، نقول لكم صحة عشاكم، ليلة سعيدة و à bientôt ان شاء الله. السلام عليكم.